الذين يذكرون الله. الذين يذكرون الله. يا سلام. الذين يذكرون الله أكبر. يا سلام. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما بارك الله في صوتك. سبحانك فقنا عذاب النار. الله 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 الله. سبحانك فقنا عذاب الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا خلقت هذا سبحانك فقنا سبحانك فقنا عذاب النار. يا سلام يا سلام. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أحسن يا شيخ. عجب. وما للظالمين من أنصار. الله. وما للظالمين
الله أكبر. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. الله. سلام. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا يا سلام. يا سلام. وتوفنا مع الأبرار.